Alors, soit E un ensemble muni des lois internes étoiles. Donc, on a une مجموعة E qui a la loi de composition interne étoile. On va faire l'application d'abord. L'application est définie comme une de E dans. On dit que l'application a une E. On va prendre un élément X de E. نفترض باللي ليماج دو اكس كل اكس الصوره ديالو هي اكس معروفه هاد لابليكاسيون هادي نكتبوها هكا اي دي او شنو هي اي دي او هي لابليكاسيون ايدونتيك دو او بيان ليدونتيتي دو دونك هادي شنو كتسمى هاد لابليكاسيون عندها واحد التسميه كتسمى لابليكاسيون ايدونتيك de E, là tout simplement comme là, ou identité de E. Donc, elle est l'application. D'abord, l'application définit l'identité de E, définit de E dans E. Elle E vient avoir de loi de composition interne, les lois étoiles. On a dit de là, étoile. Vous avez vu ce que donc étoile. Alors, je vais vous dire l'identité de E. C'est le halal. On définit de E dans E, où E vient avoir des lois de composition interne étoile. Donc, je vais vous dire l'identité de E est un automorphisme de E étoile. D'abord, il a pris un relèche automorphisme. قلنا شنو هي اوتومورفيزم خصها تكون مورفيزم وبيجيكسيون مورفيزم وبيجيكسيون نمونطريو بعدا بلي راها مورفيزم الوغ باش تكون مورفيزم رانا عارفين شنو كنديرو هيا غادي ناخذ بور تو هيا بور تو اكس اي ابارتيان ايش لو كاري شنو خصني نبرهن بلي الصوره ديال اكس سميت لا لوا ايطوال اكس ايطوال اي شنو خصها تكون كتساوي ستكون كتساوي اف دو اكس وهنا اف دو اي وكنديرو الطي هذه القاعده الطي هو لا لوا اللي كاين في مجموعه الوصول اصلا مجموعه الانطلاق ومجموعه الوصول عندنا نفس لا لوا اللي هو ايطوال دونك خصني نبرهن باللي اف دو اكس ايطوال اي كتساوي اف دو اكس ايطوال اف دو اي الا برهنت على هذه دونك راها كتسمى امورفيزم دونك نحسبوا هذه دابا نحسبوا الصوره ديال اف دو اكس ايطوال اي شكون هي الداله اف هي ليدونتيتي دو ها هي identité E ديال x étoile y. حنا قلنا شكون كل عنصر x الصوره ديالو هي x دابا سميتو العنصر ديالو ليليمون سميتو x étoile y. دونك شكون هي ليماج هي درت هنايا ها هي x étoile y شنو هي ليماج ديالها راه هو نفسه كل x ليماج ديالو x دونك x étoile y سي x étoile y دونك ليماج ديال هذه هي x étoile y مزيان شكون هي اكس ايطوال اي انا نرجعو كتبنا اف دو اكس ايطوال اي نعاود نكتب داك بور تو اكس اي ابارتيان او كاري اف دو اكس ايطوال اي قلنا اكس ايطوال اي شكون هي اكس اكس هي ليماج ديال اكس اكس سي ليماج دو اكس سميت الداله ايضا دونك اكس باش غادي نعوضها بليدونتيتي او دو اكس دونك اكس هو ليماج دو اكس ايطوال شكون هي اي هي ليماج ديال اي دونك ليدونتيتي ديال اي صافي دونك حنا مونطرنا ليدونتيتي دو نسميها رجع نسميها اف باش نمشي مع التمرين دونك الداله ديال هذه رجعت سميتها اف دونك هي اف دو اكس ايطوال وهذه دونك هي اف دو اي دونك هذه برهنت عليها pour tout x y appartient à E carré, on a f de x étoile y, شنو كتساوي f de x étoile f de y. Donc l'identité de E amorphisme, كتسمى amorphisme. دابا شنو بقى لي نبرهن انا نكتب هنا دونك l'identité de E est amorphisme هي واحد المورفيزم منين من E étoile le E étoile de E étoile dans E étoile. Maintenant, on va appeler l'application identique de E ou l'identité de E. Il y a le morphisme de E étoile dans E étoile. Ça se trouve bijection. Je vois bijection.
حنا شنو كنعرفو؟ هيا كل عنصر من اكس الصوره ديالو هي اكس، وكل عنصر من اكس شكون هو السابق ديالو هو اكس عادي. مثلا الصوره ديال 4 هي 4، شكون هو لونتيسيدون ديال 4 هو 4 صافي. باش تكون حنا بيجيكسيون، شنو هي بيجيكسيون؟ خص يكون اي عنصر ينتمي الى مجموعه الوصول خص يكون عنده ان سول اونتيسيدون. دونك هذا الشيء هو انا ناخذ واحد العنصر مثلا خدينا 5 ينتمي له، شنو هو لونتيسيدون ديال 5 هو 5، الا خدينا 6 لونتيسيدون ديالو هو 6. اذا شنو كيتسنى هذا؟ كيعني هذا بلي l'identité de E est une bijection. تقابل est une bijection. bijection منين؟ de E étoile يعني de E مجموعة الأولى E dans E. ايوا حنا مونطرينا بلي راها مورفيزم ومونطرينا بلي راها بيجيكسيون. إلا كانت مورفيزم وبيجيكسيون أصلا مجموعة الانطلاق هي مجموعة الوصول، شنو كنسميوها؟ أوتومورفيزم. ألوغ السينتاج ديالي التالي l'application identique de E شنو كتسمى؟ est un automorphisme ديال اش؟ de E étoile. Alors d'abord, dites واحد l'application F de E dans F. عندي E la loi de composition interétoile هنا T. Alors غنفترض بلي هاد l'application F un isomorphisme. Alors il est quand F isomorphisme حتى لا فونكسيون ريسيبروك ديالها اللي هي F moins 1 حتى هي un isomorphisme. ولكن منين؟ بالعكس ديالها من F dans E. غنمونطريو على هذا. باش نمونطرو بلي ايزومورفيزم خصها تكون مورفيزم، خصها تكون بيجيكسيون. بعدا بيجيكسيون حنا كنعرفو واحد القاعده كوم اف علاش ايزومورفيزم يعني راه بيجيكسيون، مادام ايزومورفيزم دونك اف بيجيكسيون. كوم اف est une bijection de E dans F. إلا كانت F بيجيكسيون حتى الدالة العكسية بيجيكسيون، هذه راه شفتوها في لي زابليكاسيون. كوم F est une bijection de E dans F، alors F moins 1 est une bijection، حتى هي bijection منين؟ de F dans T، de F dans E. دونك راح نورينا بلي راها بعد ما مونطرينا بلي اف موان 1 اي بيجيكتيف، دابا خصنا نمونطريو بلي اف موان 1 نمونطريوها بلي حتى هي مورفيزم. دونك ديجا عندنا اف من او اف موان 1 اللي معرفه قلنا العكس ديالها، دونك دو اف تي كاع او ايتوال. دابا خصنا نمونطريو بلي اف موان 1 حتى هي مورفيزم، عندنا اف مورفيزم من او اف، خصنا نمونطريو بلي اف موان 1 حتى هي مورفيزم دو اف دون او. الوغ باش نمونطريوها خصنا نمونطريو كنعرفو بور تو إذا خديت أي عنصر من اف باغ اكزومبل اكس بريم ايكغيك بريم appartient à f carré، سيكون عندي f moins 1 de x prime t y prime، سيكون كيساوي شحال؟ دونك هنا مجموعة الانطلاق، هذه مجموعة الوسط f moins 1 de x prime étoile f moins 1 de y prime. ودابا غادي نمونطريو على هاد الخاصية. إذا دونك باش نمونطريو هادي غادي ندير هنا سوا، فوالا دونك غادي ناخد سوا واحد لو كوبل x prime y prime appartient à f. ودابا خصني نحسب هادي، شنو خصني نحسب؟ f moins 1 نمونطري هاد ليغاليتي هادي، دونك f moins 1 de x prime t y prime égal. Alors l'autre manière نقيس واحد الشيما، عندي لا فونكسيون f définie de e dans f. مثلا خديت ليماج دو x c'est x prime et l'image de y c'est y prime.
Donc, je connais l'antécédent de x prime. L'antécédent de x prime, ou x. L'antécédent de y prime, c'est y. Donc, je vais en écrire là. X prime, qui est une F, appartient à F. Ou y prime appartient à F. Implique. بما ان x prime كينتمي للمجموعه f دونك عنده واحد l'antécédent un seul antécédent اللي هو x donc il existe un seul élément x appartient à e tel que شكون هي x prime c'est l'image de x déjà هاد la fonction هذه f راها بيجيكسيون شنو هي بيجيكسيون اي عنصر هنا عنده واحد الصوره هنا واي عنصر هنا عنده سابق وحيد un seul antécédent. Donc l'antécédent de x prime c'est x, voilà. Donc l'antécédent de y prime c'est y. Donc y prime appartient à f, donc il existe un seul antécédent. Il existe un seul élément, y appartient à e, tel que, je connais y prime, c'est l'image de y. Donc d'abord انا كنحسب هذه حنا ما هادشي كله كنا بغينا نمونطريو هاد ليغاليتي هذه كتساوي هادي دونك غنطلقوا من هادي ونوصلوا لهادي f moins 1 de x prime t égale f moins 1 شكون هي x prime هاي x prime c'est f de x غادي نعوضها ب f de x مزيان t شكون هي y prime c'est f de y f de y. Donc f moins 1, f de x, t, f de y. Donc égal. D'abord, il a f moins 1. Et là, j'amène là la fonction f, ou l'application f, il y a le morphisme. Je suis un morphisme. Pour tout x, y appartient à e carré. شكون هي f de x étoile y هذا هو التعريف اللي شفنا قبيله f de x t f de y دونك هذه ايكاليتي نقدر نعوض هذه بهذه ونعوض هذه بهذه دابا لاحظتوا معايا ديال انا عندي هذه باش غادي نعوضها بهذه صافي علاش لان f مورفيزم الوغ f moins 1 بلاصه هذه غادي نكتب هذه f de x étoile y قبل داكشي عندنا هاد لابليكاسيون هادي دونك ايكال غنكتبها f moins 1 x prime t y دابا الا تبعتوا معايا مزيان هادي شكون هي هادي ديجا الا تفكرتوا بالنسبه للجيرون اف انا غادي نكتب الخاصيه باش نتفكروها جيرون اف ملي كنا كنكتبوا بحال هكا جيرون اف دو اكس شنو هي جيرون اف دو اكس بحال هكا كنكتبوها هي جي و اونتر بارونتيز كنكتب اف دو اكس دونك هادي راه هي هادي دونك نفس الشيء ها هي شكون اللي كيلعب الدور ديال الجي هنا جي هي اف موان شكون اللي كيلعب الدور ديال اف دو اكس هو هذا كامل هذا كيلعب الدور ديال اف دو اكس وهذا و اف موان كتلعب الدور ديال جي اذا هذه شنو هي هذه كلها هذه راها بحال هذه دونك هذه مادام بحال غادي نرجع بحال هكا دونك هذه شنو كتساوي هي اف موان غو اف ديال من هنا اونتر بارونتيز اكس شكون هو اكس ديالنا هو اكس ايطوال اكس ايطوال اكس وحنا كنعرفوا واحد الخاصيه كاملين كنعرفوا واحد الخاصيه اللي هي ديال اف موان زان وديال اف واخا اف موان زان بصفه عامه انا غادي نعاود نذكر بها اف موان الا خديت واحد لابليكاسيون اف دو او فير اف ياك الداله العكسيه ديالها ملي غادي تكون اف موان من اف صافي الوغ دابا الا خديت فهمتوا عندي جوج ديال الحالات عندنا اف فروم اف موان زان دو اكس وعندي الحاله الثانيه اف موان زان غو دو اف دو اكس هذه راه ديجا قريناها هذه شنو كتساوي هذه كلها كتساوي اكس لحقاش شنو هي فهمتوا هذه كتساوي اف موان زان دو اكس هذه القاعده ديال مركب دالتين وهذه شنو كتساوي اف موان زان اف دو اكس
شكون هو اف موان زان دو اكس؟ اف موان زان دو اكس مثلا نسميه ايكغيك صافي. اف موان زان دو اكس هو ايكغيك. دونك شكون هي الصوره ديال ايكغيك؟ هي اكس صافي. هذه كلها شنو كتساوي؟ اكس. وحتى هذه شنو كتساوي؟ اكس. هذه شفناها في الدرس ديال العلاقه ما بين الداله والداله العكسيه. اف رون اف موان زان دو اكس سي اكس، واف موان زان اف دو اكس. شنو خصني ندير؟ غير المجالات. اول حاجه خصني نشوف هاد اف رون اف موان زان باش كنعرفوها. الا تفكرتوا كنبداو منها. اف موان زان من معرفه من اف ل او، واف من او ل اف. اذا اف رون اف موان زان معرفه اف ل او، وهذه من او ل اف كتمشي او مع او كتبقى من اف ل اف. دونك هذه معرفه من اف ل اف. Donc x appartient à f. Donc pour tout x appartient à f. نمشيو f moins 1 au f. شوفوا معايا ندير f من e ل f و f moins 1 من f ل e. غتمشي f مع f كتبقى من e ل e. دونك انا شنو ندير pour tout x appartient à. Alors في كلتا الحالتين f rond f moins 1 de x c'est x, f moins 1 rond f de x c'est x. غير فرق x. هنا في الحالة الأولى x كينتمي لمجموعة التعريف ديال f moins 1. لحقاش هنا عندي f moins 1. شكون هي مجموعة التعريف ديال f moins 1؟ سي f هي الأولى مجموعة فين كنلقى. ملي كنقول f moins 1 rond f de x، x فين كينتمي؟ مجموعة التعريف ديال f. شكون هي مجموعة التعريف ديال f؟ هي e كنكتب e. دونك كلتا الحالتين كتساوي x. دونك نفس الشيء هنايا. إذا في كلتا الحالتين عطاتنا x. دونك هذه شحال هي f moins 1 rond f de x؟ هو هذا. f moins 1 ديال هذا العدد راه هو نفسه صافي. دونك سي x إيطوال y. دابا نرجع ل x. شكون هو x؟ راه هو السابق ديال x بريم. x سي f moins 1 ديال x بريم. إذا باش غادي نعوضو؟ غادي نعوضو f moins 1 ديال x بريم. و y باش ندير إيطوال، و y باش نعوضها راه هي f moins 1 دو y بريم. شكون هي هادشي كله؟ f moins 1 دو x بريم طيب y. دونك إذا لاحظتو وصلنا للنتيجة انطلقنا من هذه ووصلنا لهذه. دابا غندير التعميم. دونك في الأول ديما ملي كنكتب في الأول سوا x بريم y بريم أبارت دابا شنو غادي ندير؟ مهما يكن. دونك أنا نكتبها هنا. نكتبها هنا. Pour tout x prime, y prime appartient à f carré. شنو عندنا؟ f moins 1 ديال x prime t y prime. f moins 1 لأن المجموعة الأولى هي f. دونك بديت بال t كتساوي f moins 1 ديال x prime. عندي الوا الثاني هو إيطوال f moins 1 y prime. دونك شنو كيعني هذا؟ بلي f moins 1 مورفيزم. دونك أنا نكتبها هنا. دونك هاني استطعت نبرهن بلي f moins 1 ان مورفيزم. إذا f moins 1 مورفيزم. دونك فوالا أنا كتبت النتيجة التالية ديالنا. دونك هادشي كله كنستنتج بلي f moins 1 est un morphisme منين؟ est un morphisme de f t dans E étoile. Donc montrت بلي راها morphisme ومونطريت في الاول بلي راها بيجيكسيون. الوغ morphisme زائد بيجيكسيون شنو كتعطينا؟ isomorphisme. Donc finalement f moins 1 est un isomorphisme. إذا دابا هذه بحال قاعدة خصني نعطيها لكم مزيان. est un isomorphisme de f t dans E étoile. صحيح؟ الوغ هاد الخاصية خصني نعطي عليها مزيان. إلا كانت عندي f un isomorphisme de E étoile dans f t. Donc حتى l'application réciproque ديالها يعني f moins 1 حتى هي un isomorphisme de f t dans E étoile. Alors واحد الخاصية أخرى. Donc soit f واحد l'application من E ل f و g واحد l'application من f g. هاد لي دوز applications يعني f و g sont des morphismes. جوج بيهم دي morphismes. هادي من E étoile dans f t وهادي من f t dans g هاد تيم بلو با. دونك حتى الجيرون اف الا كانت هذه مورفيزم وهذه مورفيزم حتى الجيرون اف ان مورفيزم. منين؟
من او ايطوال دونك جي وغنديرو في لو با باش نذكر بالنسبه لجيرون اف كاملين كنعرفوا جيرون اف كنعرفوا باش نحددو حتى اللي ما كيعرفش يحدد المجموعه الثالث ساهل يبدا ديما من هذه ها مني ماشي اف معرفه من او لاف غادي نمشي للجي هذه جي منين معرفه من اف للجي دونك جيرون اف منين غتبدا من هنا شكون هو اللي كيتعاود اف بحال اللي غادي نختزل شنو كتبقى من او لي فار جي دونك جيرون اف معرفه من او لجي الوغ حتى هي مورفيس الوغ باش نمونطري بلي راها مورفيس اشنو خصني نضرب يعني كما العاده مهما يكون اكس واي ينتميان الى مجموعه الانطلاق شكون هي مجموعه الانطلاق ديال جيرون اف هي او الوغ بور تو اكس اي ابارتيان ا او كاري اشنو خصني نمونطري خصني نمونطري ليماج ديال سميت لا لوا الاول اللي كتب ايطوال كنكتب اكس ايطوال ايكغيك دابا هادي شنو كتسمى ليماج ديال اكس ايطوال ايكغيك باغ لا فونكسيون او بيان لابليكاسيون جيرون اف الوغ ليماج ديال اكس ايطوال ايكغيك باغ لابليكاسيون جيرون اف شنو خصها تعطيك خصها تعطيك جيرون اف الداله ديالي هي جيرون اف لابليكاسيون جيرون اف دو اكس الاولى كما قلنا وهنا شنو خصني نكتب جيرون اف هذه هي الداله ديالي سميت العنصر الثاني ايكغيك وكندير بيناتهم لا لوا الثاني شكون هو لا لوا الثاني هي هاد التيرم بلورو خصني نبرهن على هادي دونك الا برهنت على هادي دونك راها حتى هي مورفيس الوغ باش نمونطري غادي نختار دو زيليمون اكس و اي كينتميو لمجموعه الانطلاق ها هي سوا لو كوبل اكس اي ابارتيان ا او هي كاري اشنو خصني نحسب خصني نمونطري بلي هادشي كيساوي هادشي دونك جو كومونس باغ جيرون اف دو اكس ايطوال ايكغيك كاملين كنعرفو شنو هي مركب دالات غير باش نعقلها قلنا قبيله شنو هي جيرون اف دو اكس كنكتب جي وكنفتح لي بارونتيز وكنكتب داخل لي بارونتيز اف دو اكس هادشي اللي كاين شكون اللي كيلعب الدور ديال اكس هنا اكس هو هذا هو اكس ايطوال ايكغيك صافي دونك غادي ندير هادشي اذا شنو كيساوي هادشي كيساوي جي ونفتح القوس ونكتب اف شكون هو اللي كيلعب الدور اكس هو اكس ايطوال ايكغيك صافي مزيان ايكال جي دابا شنو كنعرف على لابليكاسيون اف لابليكاسيون اف راها مورفيزم الوغ مادامت لابليكاسيون اف مورفيزم الوغ شحال هي اف دو اكس ايطوال ايكغيك راه هي اف دو اكس سميت هذه اكس ايطوال اللي كنسمي هنا المجموعه الثانيه اف دونك اف دو اكس تي اف دو اي علاش السبب شكون اللي خلاني نكتب بلاصه هذه كتبت هذه علاش لان لابليكاسيون اف راها مورفيزم صافي مزيان دونك ايكال ها هي هادشي دونك جي دابا نمشيو لهنا شنو كنعرف على لابليكاسيون جي حتى هي مورفيزم الوغ دابا هذا فين كينتمي هذا العنصر الاول راه كينتمي لمجموعه الانطلاق ديال جي اف هاد اف دو اكس راه كينتمي لاف ها هي اكس كينتمي ل اذا اف دو اكس فين كينتمي اف اف دو اكس ابارتيان ا اف و اف دو ايكغيك حتى هو ابارتيان ا اف الوغ هادو جوج ديال العناصر من اف صافي جوج ديال العناصر من اف وبيناتهم لا لوا طيب مزيان الوغ شنو كنعرف على الجي كنعرف بلي هاد الجي راه حتى هي مورفيزم منين من اف حتى الجي مادامت مورفيزم شنو المعنى ديالها المعنى ديالها جي وغنكتب العنصر الاول مثلا شنو بغيت نسميه العنصر الاول سميت لا لوا اللي كاين طيب وهنا العنصر الثاني هادو اللي خصني نكتبهم هنايا يكونوا كينتميو لمجموعه الانطلاق ديال الجي يعني الاف انا نسميه شي سميات انا نسميه مثلا اكس بريم وهذا نسميه اي بريم هذا اللي هنا مكتوب اكس بريم خصو يكون كينتمي لاف و اي بريم كينتمي لاف كينتمي لاف وهذا هو بيناتهم الوقت شنو كتساوي بحال بما ان الجي مورفيس شنو كيساوي الجي ديال اكس بريم وهنا شنو غادي نكتب الجي ديال اي بريم وغندير لا لوا الثاني شكون هو لا لوا الاول هو الطي ولا لوا الثاني هو هذا دونك غندير لا لوا الثاني هو هذا صافي دونك هو هذا اذا هذا كينتمي لاف وهذا كينتمي لاف والجي راه مورفيزم هذا مادام مورفيزم شنو كتساوي
هي الصورة ديال العدد الأول، سميت العدد الأول اف دو اكس، جي ديال اف دو اكس. مزيان. سميت لا لوا الثاني، هذا الطي، لا لوا الثاني هو هذا. دونك الطي. شنو غادي ندير؟ الصورة يعني الجي ديال العدد الثاني اللي هو اف دو ايكغيك. صافي اتفقنا؟ هذه قلنا شنو هي؟ هذه. ها هي ايكال. هذه كامل كنعرفوها، شكون هي؟ هي جيرون اف دو اكس. جيرون اف دو اكس. طي. شكون هي هذه؟ هي جيرون اف دو ايكغيك. وغادي نعاود نكتب هذا في الأول. جيرون اف دو اكس ايطوال ايكغيك. شوف معايا مزيان، انطلقت من هذه وصلت لهذه. دونك دابا شنو غادي ندير؟ دائما قلنا ملي كنبداو في سوا كنسالي كيلكو سوا. دونك بور تو اكس ايكغيك appartient à E carré, je te dis, gérons f de x étoile y égale gérons f de x, t donc le bas, gérons f de y. Alors, je nous termine là, les gérons f là, morphisme. Donc, gérons f est un morphisme de E, مجموعة impérative E, de E étoile dont شكون هي l'ensemble d'arrivée هي G و la loi هي T مقلوبة وهكا كنكونو مونطريناها.